دارين، انت واخواتك ناقشوا فكرة الفيديو، خليني احكي مع ابني شوي. Okay. بحس إنه نارين زعلت كتير لما أبوها حكى معها بهالطريقة. هي كانت بس عم تناقش وعم تحكي عادي، ما كان في داعي أبداً يحكي معها بهالقسوة. عن جد ما حبيت طريقته. وبصراحة بحس إنه أبوها دايماً بفضل شيرين، كأنه هي اللي بتهمه أكتر، مع إنه نارين هي اللي عملت كل شي لعيلتها، هي اللي تعبت وشالت الحمل عن الكل. لو ما كانت موجودة كانوا هلأ عايشين بشقة صغيرة وبالسويد، بس هي اللي اشترت بيت لأهلها وجابتهم كلهم على دبي، وكمان اشترت بيت هون بدبي وخلت الكل يعيش حياة مرتاحة. صراحة ردة فعل أبو نارين كانت كتير قاسية وظالمة، ما بيصير يعاملها بهالطريقة بعد كل شي عملته كرمالين. الواحد لازم يقدر ولاده، خصوصاً لما يكونوا تعبوا كل هالتعب مشان العيلة. انتو شو رايكم؟